سلام سلام الزينات، وش راكم؟ بخير؟ لاباس؟ الحمد لله، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وبصحه جيدة يا رب العالمين. خياتي نقول لكم جمعه مباركة، ان شاء الله تكونوا بخير يا رب العالمين، فرحانين ومهنيين بحول الله. خياتي كيما ولفتكم ولفتوني مع سلسلة الذهب والمجوهرات، جيتكم اليوم فيديو، وش نقولكم، فيديو يعني مترتق، voilà، فيه غير الحاجات اللي شابين فيه. spécialement اليوم les vidéos نتاع اليوم كامل spécialement les chaînes، يعني سناسل. سناسل كاين من رقيقه حتى الخشينه، كاين spécialement les cordons. هذا الفيديو spécialement les cordons، كما راكم تشوفوا هنا ال cordon الخشين هذا 15 مليون و300. ال motif راهو جاز déjà le prix تاعو ال motif 5 ملايين و100 الف، وال cordon هذايا واحد اخر 12 مليون ومعاها، وهذا 5 ملايين و150 الف، وال motif 950 الف. l'essentiel هذوما les cordons و les motifs تاع كل يوم. شوفوا هذا ال cordon وحده 7 ملايين و750، هذا 4 ملايين و950 الف. l'essentiel انتي تشري ال cordon، انني نهدر وانتم bien sûr تشوفوا les prix اللي راهم كاينين. انتيا تشري ال cordon يكون مليح وديري له ال médaillon اللي حبيتي ولا ال motif اللي حبيتي ولا اي حاجة اللي راهي في خاطرك انتي تشريها وديريها. كاين من رخيص للغالي، bien sûr انتي تشري الحاجة اللي ساعدتك. voilà، قلت لكم هذا الفيديو spécialement من الاول حتى للتالي وما فيش بزاف، كامل spécialement les cordons. البنات ما نساوش تصليو على النبي عليه الف صلاة وسلام، هكا باش نتاجر انا وانتوما ان شاء الله. واليوم الجمعة كثروا على الصلاة على الرسول عليه الف صلاة وسلام، هكا باش نتاجر انا وانتوما ان شاء الله. surtout اليوم الجمعة، قال كي تقولوا عليه الف صلاة وسلام ربي يرجع له الروح تاعو ويرد لنا ويقول ويرد لنا السلام. voilà، قلت لكم خياتي هادو هما les cordons اللي راهم كاينين وراهم متواجدين حاليا عند bijouterie بلال الصحراوي المتواجد بخميس مليانة. كما قلت لكم يعني bijouterie ما شاء الله، تقدروا تتواصلوا معهم على الارقام اللي راهي موجودة في اول واخر الفيديو وراحين يقولوا لكم كامل الحاجات اللي راكم حابينها. شوفوا البنات هذا 10 ملايين وال motif 1.7 مليون. شوفوا شحال شابين، انا هذه عجبتني بزاف بزاف بزاف. ال motif تاع clou 6 ملايين وال cordon 4 ملايين و800. شوفوا شحال شابين، كاينه هذه وكاينه واحدة اخرى ثاني عجبتني صراحة بزاف، يعني حاجة classe و top top du top. même les cordons شابين جايين في ال fin، هذايا 2 ملايين و800، جايين في ال fin، جايين حاجة شغل شابه وكي ديريها في رقبتك تواتي. voilà، هذايا 4 ملايين و370 الف. يتسمى جبت لكم كامل الاسعار. هاوليك عاود ولا صديقي تاع ال clou، كما راكم تشوفوا motif 3 ملايين و900 وال cordon 10 ملايين و400، ça dépend le poids. راكم تشوفوا les prix راهم يتبدلوهم، كاين 4 ملايين، 5 ملايين، 6 ملايين، 7 ملايين، حتى ل20 مليون، حتى كاين كامل الانواع تاع les prix. كيما هذايا 4 ملايين و50 الف. Donc انتيا تخيلي الحاجة اللي عجبتك، bien sûr l'essentiel ديري حاجة. كاين les cordons على ما اظن وريت حتى تاع 2 مليون معاها 2 millions et quelques. donc معليش حاجة رقيقه في رقبتك ولا حاجة simple في يدك خير من اللي تقعد يدك فارغة. شوفوا هذا ال cordon 11 مليون و950 وال motif 4 ملايين و600. bien sûr ال motif هنا 2 ملايين والسلسله تاع ال cordon 4 ملايين و170 الف. voilà، كيما راكم تشوفوا يعني حاجات des prix raisonnables. كيما هنايا ال motif 2 ملايين و300 والسلسله ال cordon يعني 5 ملايين و360 الف. يعني كاين كامل الاسعار وحاجه شابه، يعني ال cordon حاجة شابه. mais ما نكذبش عليكم ال cordon هايلك اللي عجبتني، هالك اللي عجبتني يا ما راحت ثاوبت، راحت ثاوبت عاود وليت راحت. قلت لكم عجبتني بزاف، ان شاء الله تعاود تولي normalement. الصورة شابه بزاف هذيك la chaîne، انا عن نفسي عجبتني grave. شوفوهم لك ثاني. كاين هذايا 4,050,000، هاي لك شحال شابه هذه، trop classe. ال motif 3,5 ملاين، وال cordon 9,5 ملايين. تسمى ماشي cordon هذا، genre panier، mais تقدروا ديروا اي سلسلة حبيتوها. mais ال motif الشباب بزاف بزاف بزاف، ما شبحتوش. en tous les cas هنايا كما راكم تشوفوا 4,930,000، 2,2 ملايين ال motif. واش نقول لكم خياتي، هذا ماشي cordon، هذه هي palmier ثاني. donc واش نقول لكم خياتي، ان شاء الله ربي سبحانه يرزقكم. معليش اللي ما شراتش تاخذ افكار، نهار اللي تكون رايحة تشري ولا تكون عندها افكار وعلى بالها واش راهي تشري، ولو كان فكرة ولو كان اي خاضيه حاجة زعما راهي في بالها وراهي حابة تشريها، معليش تشوف وتدي افكار وربي سبحانه يفتح. هذه ثاني cordon. واش نقول لكم خيا، ماشي cordon عفوا. واش نقول لكم خياتي، كيما هنا ال motif 2,1 ملايين، السلسلة 6 ملايين. واش نقول لكم خياتي، يعني الانسان معليش ما يديرش روحو، ما يضغطش روحو، يدير على حساب واش عنده، ومن بعد كي يفرج ربي سبحانه يبدل ويزيد يدير ويدير ويدير ان شاء الله ويوصل وين راهو حاب. الدنيا هذه ما نلحقوش ليها بالعقل. كيما وحده قالت لي اخت نذير كيفاه بالشحيحه نلايمو؟ oui، بالشحيحه تقدري تلايمي. انا اللي راني نهضر معاك دايرة شحيحه، بشحيحه تقدري تلايمي، تقدري بالدورو تلايمي. شوفوا هذا ال motif 1,600,000 والسلسله 2,860,000. هذه ما تقدريش ديريها في رقيبتك. شوفوا شحال شابه وتواتي، ما تقدريش ديريها في رقيبتك ومن بعد تزيدي لها منيكشات، ما تزيدي لها gourmette. علاه كاينين، يعني كاين الحلول بالشحيحه تقدري تلايمي. oui، كيما قلت لكم الشحيحه كل شهر ولا كل ما طيح في يدك دورو تحط هذيك 200,000، 100,000، 200,000، 100,000. bon ماشي الصرف يبدا يقرب عليك 100,000، 200,000، وقسما عظما غير ديري بزاف حاجات. ولا ال bon مفتوح عند bijouterie وراكي تشوفي، تحطي تحطي تحطي، كي تصيبي حاجة affaire. دائما انا نقول لكم اشرو حاجة اللي تكون affaire، وشرو الطلياني، يعني 18 carats 750، voilà 18 carats معناتها 750. donc خياتي واش نقول لكم، هذا الرقم الهاتف تاع بلال الصحراوي تقدروا تتواصلوا معاه. نقول لكم ان شاء الله هاي ولات هاي اللي عجبتني بزاف بزاف بزاف، هذه trop trop classe، الله يبارك ما شاء الله. يعني تقدر الواحد يشري ال motif 3,5 ملايين والسلسله يبدل يدير واش حب. السلسلة تاعها الشابة بزاف و solide. هام ليك اصدقائي هادو ولاو شابين بزاف. l'essentiel هالرابط قبل ما تروحوا تخملوا وتكملوا شغلكم وديروا الطعام، ما تنساش ديري لي j'aime وتخلي لي قلب ولا commentaire ان شاء الله الا عجبك الحال. واستناو la vidéo الثانية ثاني spécial spécial مسلسل ثاني. نقول لكم في امان الله.